فالآن أيها الأحبة حان وقتكم، فإن المنصة تنتظركم. فنبدأ بدعوة أول مشارك اسمه عبد الصبور، وموضوعه من وهج الاستقلال نشعل شموع الأمل لغزة. فليتفضل مشكورا. الحمد لله رب العالمين، ناصر المستضعفين وقاهر الجبارين، الذي قال في كتابه المجيد: وكان حقا علينا نصر المؤمنين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ساداتي الأعزة، نحن اليوم في رحاب العزة والكرامة نتذكر فصلا من أفصح فصول النضال والصمود، نتأمل في ملحمة الشهامة والثبات. إنها غزة المحاصرة في الجغرافية المنطلقة في العبور الروحي والإيماني. إخوتي، إن الأمم تقاس بمواقفها لا بعددها ولا بسلاحها، وإن غزة القليلة في العدد الضعيفة في العدة. وقد علمت الأمم أن العقيدة هي القوة الحقيقية. قال الله سبحانه وتعالى: كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. فما بالكم بمن يقاوم جيشا محتلا وظالما وغاشما لا يخشى إلا ربه. وأهل غزة يقدمون كل يوم قافلة جديدة من الشهداء، ويقومون للصلاة وخسف العدو حولهم يقاتلون والعالم كله يتفرج. وقال أحد الشعراء: من قال إن الصغير لا يستطيع، فانظر إلى طفل في غزة قد رمى صخرة صغيرة في وجه دبابة فارتعد الجند وهاموا كأنهم في المهب الريح يسقطون. إخواتي في الله، غزة تنادينا، وغزة تخبرنا أن العزة هي كرامة. غزة ليست حادثا خابرا ولا نشرا في الخبرات، بل قضية شرف دين وامتحان صدق. وشرف دين من خذلها خذله الله، ومن نصرها نصره الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه. فهل نسلم أهل غزة؟ أخبروني إخوان، أخبروني، هل نسلم أهل غزة أم نكون لهم ظهرا ودعما ودعاء وإعلانا وصوتا وقلما وإيمانا؟ وأخيرا نختم بخالص الدعاء: اللهم أشعل شموع الأمل من وهج الاستقلال، وارفع راية الحق فوق كل جبال، وأنزل سكينتك على أرض الأبطال، وارفع راية الحق على وجه الكمال، على وجه الكمال. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.